سيداتي وسادتي، أسعد الله مساءكم جميعا وأهلا بكم. نحييكم في هذه السهرة الكويتية التي يحييها تلفزيون الكويت، وهو يجسد وزارة الإعلام في تكريمه وترحيبه وفرحته بعودة فنان كبير من فنانينا في الكويت، نشيطا معافا إلى مجاله الفني من جديد بعد غيبة طويلة. هذه الحفلة الفنية المنوعة الكويتية التي نحييها الليلة نحييها تكريما لفناننا الكبير الأستاذ عوض دوخي، بعد أن من الله عليه بالشفاء وعاد معافا ليقدم مع إخوانه الفنانين في الكويت إلى الفن الكويتي والأغنية الكويتية كل جديد وكل تطوير وكل تجديد. والواقع الاحتفال هذا في فناننا الكبير الأخ عوض دوخي إنما هو أيضا تكريم واحتفال للفن في الكويت ولفنانين في الكويت اللي دأبوا منذ زمن بعيد في أن يقدموا دائما لهذا الشعب الكريم الأعمال الفنية المستقاة والنابعة من بيئتنا ومن ماضينا التليد. نرحب في الأخ الأستاذ عوض دوخي، ونرحب أيضا في فرقة الفنطاس الشعبية اللي شاركنا في هذه الليلة الكويتية، ونرحب أيضا بفرقة الفنانة عودة المهنة اللي أيضا تشاركنا، كما نرحب بفنانة الكبير الأستاذ محمود الكويتي اللي أيضا يشاركنا في إحياء هذه الحفلة الكويتية فرحة وابتهاجا بعودة فناننا الكبير عوض دوخي إلى مجال الفن بعد الشفاء بحمد الله. طبعا احنا الليلة في هذه الحفلة الكويتية بنقدم العديد من الفقرات من فن الشعبي. الأخ عوض راح يغني، كذلك الأستاذ محمود الكويتي، كذلك فرقة الفنطاس وفرقة الفنانة عودة المهنة. بتتخلل هذه السهرة الكويتية لقاءات، بيكون أول لقاء ويا الأخ عوض دوخي نقدمه للمشاهدين اللي أكيد طال اشتياقهم لمشاهدته وعودته على الشاشة وعودته لتقديم المزيد من الألحان بصوته الجميل. الكثير منكم دائما يلتحم مع الفنان بصوت الفنان، بلحن الفنان، وبإحساسه. ما حد ينكر الحقيقة دور الأغنية، دور اللحن، دور صوت الفنان وامتزاجه بمشاعر الإنسان في تجربته في الحياة، في إحساسه تجاه الآخرين، في إحساسه تجاه الخير، تجاه الحب، تجاه الجمال. الحمد لله على السلامة يا أخ عوض، وإحنا سعداء بعودتك سالما وسعداء بعودتك معافا إلى مجالك الفني حتى تعود وتشترك مع زملائك الفنانين في الكويت في تقديم المزيد من الأعمال وفي تطوير ودفع الحركة الفنية في الكويت. تهيألي أول سؤال يعني بيطرح على البال هو أن نطمن السادة المشاهدين عن صحتك، وأنت عدت معافى والله الحمد الآن. يمكن الناس يحكون وايد ويسمعون يمكن كلام مغلوط والإشاعات كثيرة جدا. صحيح. ها فأبيك تحكي وتطمنهم وتقول أنك بخير وبصحة وبعافية. لا لله الحمد بخير وياك. الحمد لله. المشاهدين نعم. طبعا من المنطلق هذا بنسألك إيش آخر أخبارك الفنية بعد ما عدت من رحلة العلاج؟ وأثناء رحلة العلاج مثل ما عرفنا كان لك أنت أيضا نشاط في أنك تلحن وفي أنك أيضا تخلق أعمال فنية جديدة. ممكن تقول لنا إيش آخر أخبارك الفنية، آخر الإنتاج، آخر الألحان؟ أنا سجلت طال عمرك 6 أغنيات للإذاعة وصورتهم للتلفزيون. أي. يعني ألحان جديدة. أي. والألحان هذه عملتها أنت في الفترة الماضية هذه. أي نعم. طبعا هذا مما يؤكد على أساس أنه الفنان رغم المرض والأعياء إلا أن موهبته وطبيعته الفنية تفرض دائما. صحيح. نفسها. شيء في الدم طبعا، وشيء في الدم، وهي متنفس. وتعبير الحقيقة صح. للاحساس وللشعور. أكيد. حسيت ان في نوع من التغيير حدث في الحانك الجديدة عن الفترة السابقة. طبيعي. اي، ممكن تصور لنا بكلمات يعني شنو نوعية الشعور، نوعية الالحان الجديدة، الاعمال؟ الاعمال طبعا يعني احنا اقدر اقول لك مثل يعني لحن، افرض مثلا انا عملت مثلا لحن بياتي اسمه بياتي. فرحت انا عملت مثلا لحن نهاوند. نعم. يعني انواع طبعا الالحان يعني. نعم نعم. ففي صعود ان شاء الله يعني في نرجو لك كل التقدم وكل الخير. الحقيقة من آخر أخبار الفنان عوض دوخي، ويانا أيضا يسعدنا أن نلتقي في شقيقة الأخ يوسف الدوخي. والحقيقة الأخ يوسف والأخ عوض هم بدأوا المسيرة من البداية وشاركوا في تطوير الأغنية الكويتية والموسيقى والغناء في الكويت. قلت أنا ليش ما نعود من الآن اليوم في سنة 75 إلى الماضي، إلى سنة 58 59، كان أواخر 58 بداية 59. كان الحقيقة لي شرف لقائكم في أواخر 59 أو 58 بالأحرى في الإذاعة الكويتية. كنت مذيع وبادي لشهرين 3 شهور، وبعدين جيتوا الإذاعة أنت والأخ عوض، وكان عندكم على شريط صوت يا من هواه، وكان هو أول عمل فني تعملونه مع بعض وجايين تقدمونه للإذاعة الكويتية. كانت الحقيقة كما أعتقد فترة انتقال رئيسية، من أن أنتم والأخ عوض كانت لكم اجتهاداتكم ونشاطاتكم الفنية الفردية، لكن جت النقلة فجي صوت يا من هواه عن طريق الإذاعة الكويتية، وانتقل عوض دوخي ويوسف الدوخي من النشاط الفردي إلى مجال الجماهير الفسيح الواسع. إذا حقيقة نسيت شيء فلن أنسى الموقف ولن أنسى قدومكم وأنتم ماسكين الشريط كالضنا أو الابن القريب إلى القلب، فرحانين فيه فرحة عارمة جدا. ممكن تحدثنا عن ذيك اللحظات، ذيك الفترة، فترة الولادة إلى المجال الواسع؟ هي فترة الولادة دائما تكون بتخوف، برهبة. دخلنا الإذاعة وإحنا مش متأكدين، يعني النجاح والفشل واضعينه بكفة ميزان، يعني ممكن يرجع هذا على هذا ونكون يعني يا أما نكون أو لا نكون. صحيح. كان إقدامنا في الإذاعة فعلا كانت كمغامرة. صعبة. كانت مغامرة صعبة فعلا. وعلى هذا ابتدينا في أغنية يا من هوى، ولله الحمد كان التوفيق حليفنا. وكذلك كان في بعض الأخوان الفنانين كانوا بيشجعونا ويدفعونا إلى الأمام. لا ننسى أن وزارة الإرشاد في ذاك الوقت، الإعلام حاليا، كانت لها دور كبير في دفع الفنان. نعم. الفنان الكويتي كانت له دفعة قوية جدا. المسؤولين، رؤساء الأقسام يعني يفرحون لما يلاقون فنان كويتي داخل الإذاعة لأول مرة، يحتضنونه مثل ما هو محتضن فنه. أنا الحقيقة أيضا أسترجع ذكريات وأتذكر أن حينما أذيعت يا من هواه كانت ردة الفعل بالنسبة للناس المواطنين رائعة وجميلة، وكررناها وأذعناها أكثر من مرة، وارتبطت في ذهن المستمع الكويتي أن فعلا الأغنية الكويتية انتقلت من طور إلى طور، من شكلها التقليدي العفوي إلى الشكل اللي فيه نوع من الصقل، نوع من الإبداع، نوع من الخلق. أنت بالذات يعني ردة فعل الناس تجاه هذا اللحن، تجاه هذا العمل، تأثير هذا العمل عليكم لما أذيع سمعون الناس، لا شك أنكم ابتديتوا ترتبطون في الناس، بتقدمون أعمال أخرى لازم تكون أفضل، أقوى، ها؟ المسؤولية تعاظمت. إيش كان شعورك بعد نجاح العمل؟ هو بعد نجاح العمل تجي الفترة الثانية، أو نقدر نقول الأغنية الثانية أو المستقبل نفسه. برضو كان في الخوف. نعم. يعني الخوف، ظلينا مدة كبيرة أي عمل نقدمه ففي تردد، نوع من التردد. طبعا النجاح مو سهل، لازم الإنسان لما ينجح لازم يظل على مستوى النجاح. لا شك. فكان الخوف، أي نعم، فكان الخوف دائما معنا، لكن لله الحمد. أي نعم. جميل. أخ عوض، أرجع وأسألك، من يوم طبعا ما بدأ يا من هواه وانطلقت، أكملت المسيرة خلال الستينات، خلال السبعينات، يعني 20 سنة الماضية، سولف لنا عن هالمرحلة هذه، يعني بعد يا من هوى، الألحان اللي قدمتها، الكلمات اللي قدمتها، انطلاقك في هذا المجال. أبو خالد، أفتكر تسألني أنت عن يعني في من تأثرت فيه مثلا في الغناء. ايه لا انا اسالك، إيه لا انا اسالك عن اعمالك الفنية اللي قدمتها بعد يا من هواه، ايش تتذكر منها؟ ايش مجال التطور؟ إيه شفت قرضي؟ كان في صوت قل المليحه، قل المليحه، وصوت طال الصدود، طال الصدود، وعلى دمع عيني، بعض الاغاني مثل الفجر نور، مثل الشعر الوطنية، مثل صوت السهاره، اغاني كثيرة في الواقع. الاغاني هذه كل اغنية مثل ما قلنا تكون صعبة بالنسبة لنا، ومع التطور ومع الوقت اخذنا على الاذاعة، وبعدين المستمع نفسه اخذ على الالحان، اخذ على التطور نفسه، فكنا ماشيين بتدرج. لا شك الاغاني اللي ذكرتها ايضا يمكن ايضا معظم الاخوان الاخوات الاخوان يتذكرون انها راسخة في الاذهان، الفجر ينور، قل المليحه، صوت السهاره، فعلا من الاغنيات اللي كانت معالم في تاريخ الاغنية الكويتية وتطور الاغنية الكويتية. ما ادري تقدر تقيم اخ يوسف، او قبل لا اسالك السؤال هذا، كنتوا تشتغلون مع بعض في قضية الخلق، يعني انك تقعد تختارون الكلمات مع بعض، او تلحنون مع بعض، او تسمع، كيف تتم العملية؟ ممكن تعطينا فكرة؟ لا، هي العملية في الواقع انا في البداية ابتديت مع الاخ عوض، انا كمؤلف اغنية وهو كملحن. نعم. فمثلا ابتدي في اغنية مثلا الفجر ينور، يعني انا اذكرها هذه الاغنية اخذت منا الظهر، ابتدينا في التاليف وكانت المناسبة وطنية. احنا بلغنا من قبل قسم الموسيقى الظهر، والعصر كان اللحن جاهز، ودخلنا الاستوديو الساعة تقريبا 7 بالليل، والساعة 12 بالليل كان الشريط جاهز. يعني في خلال تقريبا 7 8 ساعات 10 ساعات تقريبا. كان هذا يرجع على الانفعال النفسي. صحيح، الانفعال صحيح. على حسب الموضوع المطروح. يعني لما اقول لك الحكي هذا طبعا يحضرني في الذهن ان مثلا الاخوين الرحباني يشتغلون مع بعض يا فيروز، فلهم رتابه وخط معين. هل اللي يشتغلون مع بعض وكانوا اثنين او اكثر من اثنين بيكون عطائهم وانتاجهم يختلف عن الفردي، بانه بيكون في نوع من التفاهم، التمازج، التقارب؟ أي نعم. التقارب بين الفنان إذا كانوا ثلاثة مثلا، مؤلف وملحن ومغني، طبعا يكون أدسم وأقوى. غير الفردي. ما بالك إذا كان شقيقين وعندهم الإحساس الملتحم. أحب أسألك سؤال، أنت والأخ عوض كان لكم دوركم لا شك في تطوير الأغنية الكويتية والفن الكويتي خلال 20 25 سنة الماضية. تقدر تقيم لي مدى مشاركتكم وعطائكم في هذا المجال، الزاوية اللي تحركتوا من خلالها، الأثر اللي تعتقد أنكم تركتوه، اللي عطيتوه؟ هو في الواقع الأثر ما أنا ما أقدر أقيمه صراحة. التقييم هذا يرجع للمشاهد، يرجع للمستمع، يرجع للناس المتفهمين متذوقين لهذا الفن، خصوصا الفن الكويتي بالذات. احنا شاركنا في الأغنية الكويتية، ما نقدر، ما الواحد ما يقدر يقول على نفسه كذا، إنما أعطينا. أعطينا، أثرينا في المكتبة الموسيقية، منها الصوت الكويتي، منها السامري، منها فنون البحر، منها فنون البداوة، أخيرا الطنبورة كانت. كل هذا أنا بعتبر أو بعتقد أن إحنا قدمنا جزء بسيط، مو كل شيء يعني. أنتم لا زلتوا تسيرون في الدرب، وأعتقد أن الجزء اللي قدمتوه لا يستهان به، يعني احنا فخورين فيكم في كل ما قدمتم. قبل لا انتقل اسال اخ عوض سؤال اخر، ايش تطلعك، تشوقك، املك في ان تكون عليه الاغنية الكويتية او الفن الكويتي؟ كانسان شاركت الحقيقة في هذا الدرب، انسان قاعد تدرس دراسة علمية ودراسة عالية، وهذا مصدر فخر واعتزاز انك تكون اول كويتي تصل الان الى درجه الدكتوراه في التخصص العلمي في هذا المجال. احب فعلا اعرف ايش تصورك، تطلعك، تشوقك لما يجب ان نكون عليه؟ في الواقع الاغنية الكويتية في بدايتها كانت قوية، قوية في جميع خطواتها، يعني اي مجال فني، سواء في اغنية البحر، في اغنية البادية، في اغنية السامر، في اغنية الصوت. طبيعي الاغنية الكويتية ثرية، كانت في بدايتها كانت قوية فعلا. يمكن إلى 4 سنوات 5 سنوات ابتدت الأغنية الكويتية تندحر، ترجع إلى وراء، تتراجع. في ناس أشاروا إلى الكلمة أنها ضعيفة. لا، هو الواقع الكلمة مي ضعيفة، جايز يكون ضعف الكلمة، إنما اللحن كان هو السبب. المغني نفسه كان السبب. احنا لازم نرجع نفحص المغني، نفحص الملحن، وبعدين ننظر للكلمة. في هناك أشياء عديدة احنا لو نظرناها الأغنية الكويتية، مثلا أنا فرقة الفنطاس ما أقدر أتكلم عليها، ما أقدر أقول على شيء على فرقة الفنطاس، لأنها مختصة في نوع معين. هذا تراث حملتها نقدر نقول 100 سنة، 150، 200 سنة، هم يتحملون خطأهم. فرقة عودة المهنة مثلا إذا أخطأت تتحمل خطأها. فرقة البحر، أي فرقة بحر تخطئ خطأها هي تتحمله. إنما الآن الخطأ واقع علينا إحنا يا فنانين يا موسيقيين. إذا أنت تقول لي مثلا من ناحية الكلمة، الكلمة ترجع لأصحاب الاختصاص. منهم أصحاب الاختصاص؟ لازم يكون لجان، ما في لجنة للكلمة. لو رجعنا كذلك إلى اللحن ما في لجان. إحنا كنا زمان كانت في لجنة مكونة من 7 أشخاص على اللحن نقعد، الآن ما في لجنة. لو جينا للمغني نفسه، طيب الآن إحنا نبي المغني اللي يقول الصوت، ما عندنا إلا 2 أو 3، سعود الراشد، عوض دوخي، محمود، والباقي لا يعرفون الصوت. الصوت هو أغنيتنا. تقول السامر مثلا، السامر غير السامر الفنطاس أو الفرق الأخرى المحترمة اللي هم يقدمون فنهم بكل غزارة وبكل نشاط بترديد اجتماعات. احنا لما ننظر الآن معنا فرقة مكونة من 50 نفر، هذا يدل على الحب، يدل على التعاطف، يدل على الأخوة. لكن احنا بانفراد، كل واحد منفرد، هذا ما يجوز. مثل ما قلت لك احنا رجعنا في الأغنية 4 5 سنوات، هذا يرجع لنا احنا. احنا ما اقدر، انا في اشياء بس ما احب اقولها يعني. يمكن انا نوهت قلت ان لجان ما في، لكن في اعظم من هذا بكثير. احنا نبي الاغنية الكويتية ترجع في اشياء في وقتها تنقال علشان نرجع لها ونكون قويين. يعني أنا أفهم من كلامك هذا أنه لابد من وضع أسس، نعم. وأن الأغنية الكويتية تتحرك بمنطق علمي مدروس، نعم. وبأن لا يترك الحبل على يعني على الغارب، نعم. وأن يكون في تحديد واختيار، وأن يكون في بعض الأحيان شدة ويكون في ضغط في أنه نعم. خصوصا المجال الفني نعم. قضية الاختيار والصلابة فيه من الأهمية بمكان، لأنها مسؤولية تاريخية نعم. تاريخية نعم. نعود للأخ عوض وأسألك عن تأثرك كفنان بالبيئة اللي عشت فيها. لا شك تأثرك ملحوظ وبالغ في فنوننا في الكويت، فنون البحر أو فنون البر، ها؟ وفي فنانين كانوا في الكويت وكانوا في الخليج. خلينا نحكي عن الناحية هذه، مدى تأثرك في الأشياء هذه في أنك وصلت إلى أن تكون فنان وتعطي. تأثري طبعا في المغنيين مثلا، مثلا في طبعا ست ام كلثوم. لا انا خلنا نحكي الان عن جانب الكويت، خل بنتقل ام كلثوم بعد شوي. انا بتمهد. طيب تفضل. مثل اغاني عبد الوهاب طبعا، الاستاذ عبد الوهاب القديمة، اغاني ام كلثوم القديمة. طبعا تاثرت في الاستاذ كارم محمود، وتاثرت في مقرئ اللي هو الشيخ رفعت، محمد رفعت. كذلك في مقرئ اسمه الحاج محمود عبد الوهاب عراقي. وطبعا من الخليج في الاستاذ محمد فارس المرحوم، وابونا الكبير محمود الكويتي، نعم، الاستاذ عبد الفضال الله يرحمه. زين، مدى تاثرك بفنون البحر، فنون البر؟ يعني سمعناك تغني شغلات كثيرة والحانك تاثرت الى حد بعيد. اي ابو خالد، انا سافرت يمكن السفر، بس لا تقول عني كبير. لا لا لا، الله يطول عمرك. يعني سافرت 7 سنوات 8 سنوات. هي بسفر وغوص. طبعا بالصيف الغوص والشتاء السفر. نعم. فهي انا عاصرت البحر حوالي 8 9 سنوات. واخذت يعني رابعت من النهامه الكبار طبعا. وانا صغير عندي شوية استوحي الانغام والذوق. الملحوظ أيضا تأثرك فعلا في الفن الشرقي، يعني بعض مشاهديك ومستمعيك يسمعونك تغني أغاني أم كلثوم. نعم. طبعا هذا يمكن يكون إعجاب بصوت أم كلثوم الله يرحمها وبفنها، واعجاب بالفن او اللحن الشرقي الاصيل الشرقي اللي هو الأصيل. مثلا ليكن لحن للسنباطي او للشيخ زكريا. اي نعم. ها؟ صح. أي. هذا الواقع. هذا الواقع. صح. يتهمونك بعض الاحيان بعض المشاهدين والمستمعين انك تشط عن الاغنية الكويتية، يسمعونك تغني اغنية كويتيه نعم. صرفه نقية، نعم. وفجاة يسمعونك تغني لحن مو هو كويتي. نعم. يتهمونك انك بعض الاحيان تشط عن هذا الشيء، ما يشردك على ذلك. ارد انا طبعا. اي. انا بقول الصوت مثلا للاستاذ محمود الكويتي، صوت كويتي. نعم. بقول صوت للمرحوم الاستاذ محمد فارس. نعم. هو صوت معروف فيه. نعم. لما يجي اغني انا صوت السهارة، شنو اقول عليه؟ هذه اغنية كويتيه. كويتيه. كويتيه لا شك. يعني اللي بيعارض مثلا شو بيقول؟ يعني مثلا بيقول لحن مصري؟ لا طبعا طبعا. ايه. نعم. على اي حال نرجع مرة ثانية وايضا نسال الاخ يوسف في نهاية هذا اللقاء، قبل ايضا لا تنهي انت. طبعا المعروف الاخ يوسف انه من خيره فنانينا المكافحين حقيقة في سبيل الوصول الى مستوى افضل وفي سبيل تطوير الفن الكويتي على اسس علمية وعلى اسس مدروسة. طبعا كلنا يمكن نعرف قصة كفاحه في انه راح وكافح ودرس في مصر وخلص بكالوريوس في الموسيقى، وايضا درس وكافح وخلص درجه الماجستير في هذا المجال، وهو الان بادي الدرب في الدكتوراه. سنفخر فيه فإنه يكون فعلا أول كويتي في هذا المجال. أبي أيضا تقول للمشاهدين، أنا يمكن استعجلت وأعطيت الناس أخبارك، بينما أتمنى أنت تقول للمشاهدين فعلا آخر أخبارك الدراسية والفنية. هو في الدراسية طبعا أنا خلصت الدراسة العليا في الماجستير في شهر في 15/1/75، يعني الآن تقريبا 4 أشهر 5 أشهر، وابتديت ماشي في طريق الدكتوراه، أنا بشتغل فيها، وإن شاء الله ابتداء من شهر 10 كذلك يعني تبتدي الدراسة عندنا، إنما الآن نوعية من التحضير. زين، الماجستير إيش كانت دراسة الماجستير عنه؟ هي طبيعي في الأغنية الكويتية. أي مجال من الأغنية الكويتية؟ الأغنية الكويتية أنا طرقت فيها مجالات عديدة. الأغنية الكويتية معروفة عندنا أنواع عديدة، يعني حتى لو إحنا سألنا أصحاب السامر نلاقي اللي عندهم أنواع من السامر، سامر كذا وسامر كذا، والشيلات طبعا تختلف والطرق عندهم تختلف. فأنا تناولتها مثلا الصوت الكويتي، ما هو الصوت الكويتي؟ هل هو الصوت الكويتي هو بدعة أو هو أثر تاريخي؟ لا، هو أثر تاريخي. نرجع لأبو الفرج الأصفهاني، للكندي، للفارابي، نربط الصوت الكويتي مع الصوت القديم نلاقيه هو واحد. السامر مثلا، يمكن اخواننا السامر على اساس شيء لا والله تنقال سامر وخلاص، لا، السامر هذا كان عند عرب الجاهلية فعلا مستمد، سامركم يا اخواننا من الجاهلية، انتقل صدر الاسلام حتى الدولة الاموية، حتى الدولة العباسية، اسمه سامر، سموه سامري الجيش، اطلقوا عليه عده اسماء، انما في الاخر وصل الى كلمة سامر، وهذا احنا ما نسمعه. الضروب الإيقاعية الموجودة في السامر القديم موجودة في السامر الحديث الموجود عندنا واللي احنا معاصرينه. جايز بعض الضربات الموسيقية تختلف أو بعض الألحان احنا نبدأ ألحان من عندنا، إنما طريق اللحن هو طريق اللحن القديم ماشيين عليه، احنا ما اختلفنا. قلنا الصوت ربطناه بالصوت القديم أيام الدولة العباسية ورجعنا على السامر وقلنا كذا. كذلك احنا نقول حدوة وعرضة، الحدوة جاية من الحداء، أصلا حداء من أيام الجاهلية، عرضة كذلك أشاروا لها، قالوا العرض شبهوا العرب الأوائل ما هو القيم اللي هو في عرض السماء، والعرض طبعا كلام كثير، إنما أنا بختصر بقول أن الحدوة والعرضة كذلك جاية من الجاهلية، كذلك ربطناها. نرجع إلى مثلا فنون البحر. فنون البحر لما نقول إحنا خطفة، الخطفة عرفوها العرب. لما نقول حدادي عند أولاد البحر، حدادي عرفوا العرب. لما نقول نهمة، كذلك النهمة معروفة عندهم. بطريق آخر احنا هي الطريق أو الكلمة أو مفهوم الكلمة هو واحد، هم يقصدون فيها شيء وإحنا نقصد فيها شيء ثاني، إنما العمل واحد. هم كانوا النهمة عندهم عبارة عن صوت، صوت يقوله واحد، يعني واحد ينادي واحد ينهم. كلمة فلان معناها يلهم، لا ويقولها بطريقة غنى، يعني مش بطريقة يصوت، لا بطريقة غنى. إذا عندنا النهمة في البحر هي نفس النهمة. اي نعم. كذلك نرجع إلى الإيقاعات. احنا تكلمنا عن السامر، تكلمنا عن الصوت، تكلمنا عن البحر، في أشياء عديدة كثيرة. أختصر أقول أن في الآخر الطنبورة مثلا، الطنبورة موجودة في الكويت تقريبا 300 سنة. في ناس بعض الإخوان قالوا أن الطنبورة هذه من كويتية أفريقية. إي صحيح أنها من أفريقية، من كويتية أفريقية، جاية من النوبة العليا أو من النوبة السفلى، دخلت مصر، من مصر إلى البحر الأحمر، تحولت إلى سمسمية، انتقلت إلى اليمن، من اليمن دخلت الخليج، هناك ظلت عندهم طنبورة وسمسمية. احنا إلى حد اليمن وصلت سمسمية، دخلت لنا احنا طنبورة. يقول بعض المؤرخين الكويتيين أن الطنبورة دخلت مع أول أفواج المهاجرين اللي دخلوا الكويت. لو احنا مسكنا التاريخ نقول 350 سنة، إذن الطنبورة 350 سنة. في ناس يقولون أن الطنبورة هذه من كويتية. طيب احنا نقول، نرد عليهم، نقول مثلا شخص غير كويتي قعد في الكويت 50 سنة، نعطيه جنسية أو لا؟ نعطيه الجنسية. إذا كانت الطنبورة 100 سنة نعطيها الجنسية أو لا؟ إذا كويتية تأقلمت بالبيئة. لا شك. إذا كانت 300 سنة مثل ما يقول أحد المؤرخين الكويتيين، إذا يبقى ولادة الكويت أثرت في البيئة وتأثرت في البيئة. لما نرجع مثلا للطنبورة في العراق نلاقيها على الإيقاع الجورجينا، لما نروح للطنبورة في مصر نلاقيها على إيقاع 1.5، لما نيجيها في الكويت نلاقيها شيء ثاني. إذا تأقلمت في البيئة. إذا الطنبورة هذه فنوننا. وفي طبعا أشياء يعني كفاية اللي احنا قلنا. لا شك بحوث الحقيقة ثرية وجيدة جدا، ونرجو لك التوفيق إن شاء الله في بحوثك الأخرى. شكرا. في الدكتوراه بأن تثري المكتبة الكويتية والمجال الفني بأشياء جديدة. شكرا. في أخبار فنية، ألحان جديدة، شغلات؟ والله يا أخ رضا أنا صار لي 7 سنين متوقف عن الإذاعة والتلفزيون. ما أشتغل. بس معناها يعني متوقف معناها ما تنتج؟ أنت رابط إنتاجك في توقفك على الإذاعة والتلفزيون؟ لا، هي الظروف اللي تحكمني أنا. ظروف الدراسة يعني؟ لا، من ظروف الدراسة، ظروف العمل نفسه يعني. لأن لك وجهات نظر. إيه لي وجهة نظر. لي وجهة نظر. نأمل الحقيقة أن تزول هذه الظروف أو بعض هذه الظروف حتى نسمع ألحانك الشيقة الجميلة في المستقبل القريب. أخ عوض، في نهاية هذا اللقاء إذا تحب تقول أي شيء للسادة المشاهدين حتى نبتدي فعلا بعد شوي سهرتنا الكويتية تكريما لك واحتفاء بك وفرحة بشفائك. تفضل. في الواقع أنا عاجز عن الشكر، مهما شكرت لا أوفي بالدين. العفو. وكل ما أتوجه به هو الشكر لصاحب السمو ولي العهد الشيخ يابر أحمد صباح، اللي شملني بالرعاية والعطف أثناء مرضي. كما أتوجه بالشكر والعرفان للشيخ يابر العلي نائب رئيس مجلس الوزراء ووزير الإعلام، اللي قام بتكريمي والسؤال عني في كل لحظة. كما أتوجه بالشكر الجزيل لجميع أعضاء مجلس الأمة الكويتي وعلى رأسهم رئيس مجلس الأمة الموقر، أفراد الأسرة الحاكمة كلهم يعني كبير وصغير ما قصروا عني، لهم مني كل تقدير واحترام. كذلك مكتب الصحة في لندن وجميع العاملين والمسؤولين بوزارة الصحة وعلى رأسهم الوزير السابق والوزير الحالي، وشكري الجزيل للإذاعة والتلفزيون وجميع العاملين والمسؤولين وعلى رأسهم وزير الإعلام. وبالأخير أتوجه بالشكر لكل من اتصل برقيا أو هاتفيا، وكذلك الصحافة الكويتية وجمعية الفنانين والمسارح الفنية والفرق الشعبية وكافة أفراد الشعب الكويتي الكريم، وعلى رأسهم حضرة سيدي صاحب السمو أمير البلاد المعظم. وشكرا. على أي حال الفنان هو ملك الجميع، وهذه المشاعر اللي تلقيتها ما هي إلا مصداق للعرفان والحب لك ولكل فنان كويتي أصيل. مرة أخرى نرجو لك ازدهار الصحة والعافية والمزيد من العطاء للمستقبل. حان الأوان أعتقد الآن حتى نبتدي سهرتنا الفنية الكويتية الليلة، وأعتقد أمنا عودة المهنا فنانتنا العزيزة هي اللي بتفتتح السهرة الكويتية. فأيضا حبيت أسولف وياها شوي وأتوجه لها بسؤال أو سؤالين بالمناسبة. احنا سعداء انك تشاركينا في الليلة الكويتية هذه تكريما وفرحة بشفاء فناننا الكبير الأستاذ عوض دوخي. ومدري بنسألك أيضا عن فرقتك، ايش قدمتي الفن الكويتي من بداية الفرقة، مشاركتك أيضا لتطوير الأغنية الكويتية ومشاركتك في قطاعات كثيرة. الحقيقة الفنانة عودة المهنا من معالم الفن والطرب في الكويت اللي ما حد ينكره والكل يعتز فيه. مشكور. شوف، أما التطوير أنا ما عندي تطوير. إيه. أنا ميود الأول. نعم. والأصول وما هذا هو قلبته أنا. جميل. عدل أو لا؟ نعم. يعني تطوير ما عندي، هي فني سامري ما سامري حق العرايس، بس تطوير ماني مطوره. أيود أصلي الأولي. جميل. وحق الأهالي هذا أنا يعني، وفرحتي في عوض دوخي يوم الله رجعه على بلاده. الحمد لله. ويعز إن شاء الله حكامنا وراية حنا حدرها وشعب الكويت جميع. ولا تطوير ما تطوير يمك، لا احنا اوادم كبار كبرنا. على أي حال الشيء القديم والتراث الاصيل هو الباقي، يعني كالذهب الاصيل اللي ما يتغير. ويمكن من ملامح سهرتنا الكويتية الليلة قصدنا ان احنا نجسد فن الكويتي القديم باشكاله المختلفة، بحيث ان نعيش ذكرى الماضي ونشوة الماضي، ولا حاضر إلا بماضي أصيل. والله يديم علينا أصالة الماضي بالخلق وبالفن وبالأصالة وبالفكر. إذا تحبين تبتدين سهرتنا الكويتية وتتفضلين. ها؟ سلامة من قاعد. الله يسلمك، شكرا. إن شاء الله على أمرك. هذا ولد عزيز بعد. ايش بتقدمين لنا طال عمرك؟ بقدم لكم نعم. خماري. عظيم. فن الأصيل. عظيم. اللي حنا عشنا عليه. عظيم. ومن بعدين البنات عاد على كيفهم. Oh, عظيم عظيم، يعطيك العافية، شيء عظيم، لا شيء عظيم، شيء عظيم، اطربتين. ها؟ لا شيء جميل جدا. نلتقي الحين ويا فرقة الفنطاس. وفرقة الفنطاس طبعا لا تعرف، معروفة في الكويت في تجسيدها ومحافظتها على تراثنا الشعبي في شيئين رئيسيين اللي هو السامري والعرضة. والحقيقة في سهرتنا الكويتية الليلة وتجسيدا فعلا لأصالة الأغنية الكويتية وفن الكويت الأصيل، أبت فرقة الفنطاس إلا أن تشارك في هذا الاحتفال. يسعدنا أن نلتقي مع العم فرج مجبل الفرج رئيس فرقة الفنطاس. نحييك ونرحب فيك، ونحب الحقيقة نسألك قبل لا تبتدون تقديم فقراتكم أنك تعطي المشاهدين فكرة عن فرقة الفنطاس، بدايتها، نشاطها، ايش قدمت؟ والله طال عمرك فرقة الفنطاس طبعا قديمة هي. نعم. كلها 150 200 سنة من أب وجد. نعم. الفنطاس ونشاطها طبعا في السامري والعرضة والريسي وفي هالنوع هذا. نعم. بالنسبة لنشاطاتكم، يعني العروض اللي يسوونها الآن، النشاطات هي لها وقت محدد كل أسبوع ولا وقت موسمي؟ طبعا هذا بالإضافة إلى المناسبات الوطنية والأعياد معروفة، بس دون ذلك يعني. والله كان بالأول طال عمرك. ايه. أما بالتالي إن نمارسها في المناسبة. ايه. مناسبة الأعياد. زواج. والزواج. نعم. والأعياد الوطنية. نعم. والمناسبات. ايه. فعلا حبيت أسألك سؤال. نعم. لما كان يحكي الأخ يوسف مساء عن الأغنية الكويتية وتطوير الأغنية الكويتية، نظرتكم أنتم كناس مجسدين ومحافظين على هذا التراث. نعم. من فنه في الكويت، شنو شعورك، شعور الإخوان تجاه الأغنية الكويتية، التطوير اللي جد عليها، الطريقة اللي تلحن فيها الآن، الكلمات اللي تستخدم الآن لهذه الأغنية، الأداء اللي يكون لهذه الأغنية؟ والله حنا كله خصوصا فرقة الفنطاس كله في القديم. نعم. ما في تطوير يعني، بالتالي لا شك معروف. كله حنا نستحب حق الأصيل القديم. لا شك. وحق العادات القديمة. نعم. إلى حد الآن أزيد تمسيكنا في القديم. نعم. في السامري نستانس من الشيلات القديمة، في العرضة كذلك، ما في يعني تطوير. إيه. لا ايه. رايك قاعد اقول انا رايك في التطوير اللي حدث على الاغنية الكويتية. انا عارف انكم مجسدين القديم والاصيل الحقيقة. ها لك انطباع؟ ها لا بأس فيه. ها لا بأس فيه. لا بأس فيه. ايه لا زين جدا ممتاز ممتاز. ايه. على أي حال لا نطول في الحديث، خلونا نبتدي مشاركتنا في الاحتفال بشفاء وعودة فناننا الكبير الأخ عوض، وتقديم ما ترونه مناسب من فقراتكم. اللهم إذا كان عندك شيء بتقوله قبل لا تبتدون. والله ما نقول إلا هل بنبدي فيها الحين؟ احنا حاضرين. تفضلوا. يلا نبي الحين نبتدي؟ ايه لا بيقول شيء يمكن. يعيد وفاني غزالا عندكم مدلول. ايه يلا وانا طالبك يا روافي. ايه يا ناس دلوني درب السنة وينه. عظيم. حلو حلوين. تفضلوا طبعا. يلا تفضل. يلا. نرد اللحن عليه. يا عيدي وظاني غزال عندكم يا عيدي وظاني غزال عندكم غزال. يلا تفضل تفضلوا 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 عساس تفضلوا. اي تفضلوا ارتاحوا شوي. مشكورين. عظيم عظيم. الحمد لله على سلامتك يبا، الحمد لله على سلامتك يا ابو يعقوب. لا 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 لا. يا مشكورين. محمود. كل واحد. استريحوا استريحوا. تفضلوا تفضلوا. والآن سيداتي وسادتي حان موعد لقائنا مع فناننا الكبير الأستاذ محمود الكويتي. وفناننا محمود الكويتي طبعا من زمان ما شاهدناه على الشاشة، وإحنا سعداء جدا أنك أنت الآن ترجع وتشاركنا الليلة في هذه الليلة الكويتية من فن الشعبي. ممكن نسولف وياك شوي؟ عظيم عظيم. القصور العالية، ميت القصور العالية، ميت القصور العالية، القصور العالية. شجايج الورد تزهي تزهي تزهي، شجايج الورد تزهي مسيدي على خدود المدية، على خدود المدية. يا مكي حاجبين حاجبين، يا مكي حاجبين، والعين سودة حالية، والعين سودة حالية، سودة حالية، سودة حالية. حياك الله. على اللي حبهم بالضمير من سبابكم سهرت الليل وعزته.